وين راكم؟ من الصباح انا نعيطكم باش تجوا تاكلوا، دوكا نتوما تجوش تاكلوا. راني من الصباح وانا واقفة في الكوزينه، راني نهار كامل وانا في الكوزينة باش نطيب لكم هذه الماكله. كون على بالي هكا ما نزيدش نطيب انا، المرة الاولى والاخرى لازم نطيب فيها، على راني نعيي في روحي. يا درا جات بنينه؟ على بالي بلي جات بنينه، على بالي. الشربه هي تجي بنينه، ما تجيش الشربه بنينه، الصح في اليدين، هاو السر في الاصابع. انا الحلوة درت الحلاوة في الماكله. خلاص ça y est، دوك كي تحبوا نطيب لكم ديروا لي la demande، parce que ماهوش حيولي عندي الوقت. وقتي معمر، انا وقتي معمر. نهار تحبوا طيبوا ديروا لي ديك la demande وانا نخمم est-ce que نسينيها ولا annuler. كون درت لك اللحم منين نجيب لك اللحم؟ وقيلا حاسبني نقطع ونشوي لك. ماما شوفي لوليدك، ها هادو هما اللي يحطموا المواهب. دوك والله شوفي والله مازال نطيبها. ماما شدي علينا وليدك، حتى واذا ما جاتش بنينه اشكروا بالله، قلت جات بنينه باش نزيد نطيب لكم. شوفوا والله مازال نطيب لكم، راني مصباح نهدد فيكم ما حبيتوش تفهموا.